دي دكتوره بتاعت اليكس ايرل تنصحها ان هي تستخدم ميدي كيوب زيرو بور بادز عشان هي عندها حبوب تحت الجلد وكمان بشره دهنيه. كمان عندي نفس المشكله بالظبط، بشره دهنيه ومسام واسعه. قررت اجرب ده البرودكت اللي الدكتور رشحته لها، هو ميدي كيوب زيرو بور بادز، وفي اي اتش اي وبي اتش اي ودي احماض للتقشير. بس الفكره ان هي بطريقه جنتل. بص هو بيجي على هيئه بادز كده بتنظف المسام وبتقلل افراز الدهون، وكمان بيكون فيه ساليسيليك اسيد. فعلا سعره حلو جدا بالمقارنه بمنتجات التقشير التانية، واللي عاده بتبقى قويه جدا وهارش على البشره، خصوصا لو انت بشره حساسه زي تاخدي واحده كده بتمرريها على وشك كله، تاخديها كده من جوه لبره. واهم حاجه ان انت تركزي على المناطق اللي بيكون فيها دهون زي مثلا المناخير او زي الجزء ده وكمان الجبهه. هي بتعمل زي اكسفوليات خفيف وجنتل جدا للبشره. عايزه اقولك ان انت بعد ما تخلصيها اعملي كمان بيها ورا ودانك وكمان في الكوع. طبعا انا بستنزفها لحد اخر نقطه فيها، سيبي البشره تمتصها وكملي الروتين بتاعك عادي. بس هتحسوا بعديها ان البشره ناعمه وكمان المسام نظيفه. الاهم ان ما حصلش تهيج ولا احمرار، ان انا بشرتي حساسه. استخدميها من مرتين لثلاثه في الاسبوع. بس بصراحه هو منتج يستحق التجربه.